الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا كاملين كاملين مزيانين، اموركم كاملة مزيانه وكل شيء بخير وعلى خير. وقولوا لي كي دوزتوا النهار ديالكم، يعني واش غلب عليكم رمضان ولا نتوما اللي غلبتوا عليه؟ المهم كنتمنى تكونوا نتوما اللي غلبتوا عليه وصافي. هادشي اللي كاين البنات. المهم اليوم ان شاء الله فيديو جديد على القناه. عارفه راسي غبرت بزاف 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 في اليوتيوب، يعني ما كنحط فيديو لا شحال، ولكن البنات راه عندي فيديوهات بزاف. عرفتي شحال ديال الفيديوهات عندي في التليفون؟ عندي فيديوهات من نقول لكم من شهر 12، شهر 11 ديال 2020، وحق الله الا عندي وما مونطيتهم ما والو، بخليهم هكايا في التليفون. كنعكز غير باش نمونطي، كنبغي نلوح لكم فيديو هكايا جديد، يعني يلا درتو ما فاتش عليه بزاف، داكشي علاش. ودابا تلاقى ليا مع الوقت ديال الامتحان قرب ويعني كنبريباريو الفروض حتى هما، يعني الوقت ما كايناش كاع، خصوصا هاد الايامات في رمضان الوقت ما نعاودش لكم كطير. عرفتي الوقت كطير ما شاء الله. كنفيقوا مع 8 الصباح، ما كنشوفوا النهار حتى كنوصل ديك 7 قل ربع، راه المغرب صافي، خاصك تحطي الفطور عاوتاني. المغرب كيودن، كتفطري، كتمشي تغسلي المواعين، كترجعي عاوتاني باش تحفظي، حيت كما قلت لكم راه الامتحان ما بقى ليه والو، les examens ما بقى ليه والو، بقى ليه واحد نقول لكم شهر تقريبا، ما كاملاش شهر. مهم يعني يلاه الوقت باش نبريباري ان شاء الله. المهم بغيت نقول كاع الناس اللي عندهم امتحان، سوا ديال السادس، سوا ديال التاسع، سوا ديال اولى باك، سوا ديال ثانية باك، المهم كاع الناس اللي عندهم سوا من مورا الباك، سوا باك حر، المهم كاع الناس اللي عندهم امتحان كيف ما بغا يكون في الدراسه، بغيت ربي يوفقهم ان شاء الله، الله يسهل عليهم والله يوفقهم يا ربي. غير خدموا، يعني غير خدموا، راه حتى حاجة ما صعيبة، راه حتى شي حاجة ما صعيبة، خاصكم غير بالخدمة. الخدمة هذه هي الوقت باش تبداو ان شاء الله ال préparation ديال l'examen ان شاء الله. غير خدموا، قراو، ديروا واحد l'effort كثر. سمحوا لي حبست هذا حيت اختي دخلت. المهم كما قلت لكم غير ديروا واحد l'effort اللي كثر من اللي معتادين كديروه هكايا في العام كامل. غير خدموا، زيدوا خدموا، زيدوا خدموا ان شاء الله، راه غتحصلوا على واحد النتيجة اللي زوينة اللي غتعجبكم وغترضيكم ان شاء الله. المهم بالتوفيق لكاع الناس، كاع الناس اللي عندهم ان شاء الله l'examen قريب. المهم راه حنا اللي غنسبقوا داكشي علاش حنا ديال ولا باك علوم، حنا هما اللي غنسبقوا، عاد غيجيو اداب، عاد باش غيجيو الباك، عاد غيجي التاسعة والسادس وداكشي الاخر. المهم التاسعة والسادس هما الاخرين، ولكن المهم حنا اللي غنسبقوا دابا، يعني هذا ولا باك علوم اللي غتسبق ان شاء الله. الله يوفقنا كاملين يا ربي وكاع كاع الناس ان شاء الله. المهم صافي بركة، حيت كثرت عاوتاني في هذا الموضوع هذا، غير بغيت نشرح لكم هادشي بين قوسين وصافي. المهم البنات اليوم غنشارك معكم واحد الطبيله ديال الفطور اللي سهلة مالا بسيطة، وبابسط الحوايج كنوجدوا واحد الطبيله اللي زوينة وكايه متنوعة. المهم اول حاجة بدات بديت فيها كيكة، صراحة les cakes ديما كنشاركهم معكم، داكشي علاش ما قلتش لكم المقادير وداكشي. المهم راه كلشي باين في الكيكه، كلشي باين في الفيديو، ويلي على الكيكه، كلشي باين في الفيديو، ديما كنشاركها معكم، داكشي علاش ما شاركتهاش معكم دابا. المهم هاد الكيكه هادي ان شاء الله غنديرها بالكريمه. الكريمة درت فيها نص لتر د الحليب، درت فيها 3 ديال المعالق ونص، 3 ونص ديال الدقيق. نتوما ديروا غير 3، حيت 3 ديك ونص مازال زايدة شوية، صراحة جاتني شوية زايدة منين طابت ليا الكريمة. المهم 3 ديال المعالق ديال الدقيق الفورص يكون نوعية جيدة، وجوج ديال 3 ديال المعالق كاع ديال السكر سنيده، وواحد vanille، واحد ال sachet ديال ال vanille. المهم الا بغيتو نتوما ديروا ايترو ديال الحليب كتزيدوا كتضاعفوا المقادير وصافي. المهم كديروها فوق البوطه، كتخليوها حتى كتقال. المهم كلشي عارف الطريقة. كتخليوها حتى كتقال وصافي، كطفيو عليها البوطه. هنايا البنات الكيكه ديالي من بعد ما طابت هزيتها من الفران، هكايا درت فيها ثقوب هكايا من الفوق باش نسقيها ان شاء الله بالحليب. صراحة كتجي رائعة بزاف البنات هكايا بلا كريمة الا سقيتوها بالحليب. الحليب انا كيعجبني على داكشي الاخر، كاين اللي كيسقيها بالقهوه، كل واحد وباش كيسقيها. حتى انا كنت كنسقيها بالقهوة ولكن كتجي صراحة ما زويناش بزاف، كتجي غير بهكا زوينه. المهم ان شاء الله البنات غادي نشارك معكم واحد البسيطلات، ميني بسطيلات بالحوت، كيجيو روعه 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 بزاف، كيجيو لذاذ صراحه. المهم غادي نشارك معكم المقادير. هنا ماما اللي كتشارك معكم المقادير ماشي انايا، ولكن quand même المهم انا غنوريكم شنو دارت. هنايا دارت البنات قزبوره معدنوس، الكمية على حسابكم نتوما، على حسب شحال غادي ديروا. دارت شوية ديال الابزار، شوية ديال التحميره، شوية ديال السكنجبير، شوية ديال الملحة، شوية ديال الكمون، كلشي وشوية ديال الزعفران حتى هو نسيتو. المهم كديروا كلشي العطريه كاملة، والعطريه ديال الحوت حتى هي الحار داك، ما عرفتش سميتو زعما، ولكن المهم حار كنديروه سميتو، كنديروه الحوت وصافي. هادشي البنات اللي دارت بالنسبة للعطريه. ودارت شوية ديال الماء، كاين غير واحد المعلقة كبيرة ديال الماء، ودارت الخل، دارت شوية الخل، دارت شوية زيت العود، شوية زيت نباتيه، زيت الزيتون وزيت نباتيه، شوية شوية هكا صافي. وكتخلطهم البنات. هانتوما وصافي. هنايا من بعد درت البنات الحوت، غنديرو ان شاء الله هذا الحوت هذا، كيما شفتوه معايا. هذا داك الحوت البنات ديال الفران، ديال الطاجين، كلشي غنديرو ان شاء الله في البسطيله. هانتوما البنات كتاخذوا كديروا في هذا مزيان، كتحركوا مزيان مزيان ديك الشرموله باش يتشربها مزيان. صراحة البنات كتجي واعرة واعرة هاد البسطيله بزاف بنينه صافي. المهم هنايا البنات خدات الكالامار دارتو، خلطاتو حتى هو مع ديك الشرموله باش يتشربها مزيان مزيان. هانتوما البنات كيفاش كيجي واعر بزاف بزاف. هانتوما البنات ديروا هاد الشرموله البنات، راه كتجي رائعة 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 بزاف بزاف بزاف. راه ما يمكنش نقول لكم رائعة اللي كان يعني، حيت كتجي لذيذة بزاف ورائعة صراحة. ودرنا هنايا واحد الكمية كاين ديال الكروفيت حتى هي ان شاء الله غادي نديروها. المهم كل واحد يدير داكشي اللي بغا. هنايا البنات عندي هذا عندي اويلي جاتني سميتو. المهم عندي داك الحوت طيبتو، عندي الكالامار طيبتو، عندي الكروفيت تا هو طيبتو، عندي داك الحوت طيبتو والكروفيت والكالامار والزيتون مقطع، عندي صلصه الصوجه، عندي داك القمرون ولا ما نعرف سميتو، تجلات ليا البنات والله الا تجلات ليا، اويلي العقل ما بقاش. المهم كتضيفوا عليه الزيتون حتى هويا وصافي. كتخلطوا المكونات على الشعرية الصينية، نسيت ما قلت لكم الشعرية الصينية. المهم الشعرية ولا الشعرية ديال الروز بالروز. المهم اللي كان عندكم ديروه نتوما، اللي كان عندكم سواء الشعرية الصينية ولا الشعرية بالروز الصيني صافي. ومن بعد هنايا كنضيف شوية ديال صلصه الصوجه، كتخلي فيه واحد المذاق اللي رائع. المهم هنايا البنات عندي الورقة ديال البسطيله ولا البريوات او اللي كان، المهم كديروه فيه. هانتوما الطريقة البنات، كتاخذوا الورقة كطويوها على جوج. هانتوما شوفوا الطريقة، بالطريقة راه غادي تبان لكم مزيان. نتوما وكتاخذ ماما المقص وكتقطع هكايا هاد الجوانب هادو، حيت انا ما درتهاش البنات، ماما اللي دارتها وصافي انا صورت. هانتوما البنات هكايا دارت، هانتوما كما كتشوفوا وصافي. كدهنها هانتوما كيفاش كتخرج، كتاخذوا شي جبانيه هكايا كتخرج زويونه. هانتوما هنايا البنات les cigares شاركتهم معكم حتى همايا. المهم دارت غير هكايا كمية اللي قليله ديال les cigares، حيت حنا اصلا باغيين نديرو البريوات، غير قالت هكايا ديرو صافي هكايا les mini cigares. سيجارات صغيورين هكايا، واحد شوية البنات، واحد جوج ولا ثلاثه. المهم تراشكت معكم غير وحده وراه باينة الطريقة فيها. هنايا البنات دابا من بعد ما درتهم في الفران، دزت هنايا باش ندير العصير. هنايا عندي البنات، شنو غادي ندير في هذا العصير؟ غندير الليمون، غندير الخيزو، غندير الخيار. المهم كتاخذوا البنات خيزو، الخيار وداكشي، كتغسلوه مزيان مزيان مزيان، ضروري كيتغسل مزيان. كيف ما قلت لكم البنات، كتاخذوا الخضر، اويلي الخضر، خيزو والخيار والليمون، كتغسلوه مزيان، صافي، كتقشرو عادي، كتقشرو خيزو الخيار، ومهم اللي سميتو اللي بغيتو نتوما. ها نتوما البنات كتقشروا كلشي مزيان، صافي، وكديروه حتى نقشروا ان شاء الله ونرجع لكم. هانتوما البنات قطعت الليمون كما شفتوا معايا، الخيار وخيزو حتى هوايا. المهم خيزو عيت من التحت، داكشي علاش ما يبانش لكم مزيان وصافي. هانتوما البنات البطبوط حتى هو كيجي رائع رائع بزاف بزاف البنات. ان شاء الله شي نهار نشارك معكم الطريقة ديالته. المهم ان شاء الله حتى شي نهار نشارك معكم كيفاش كنصاوبو، كيفاش كنعجنو كلشي. واخا déjà شاركتها معكم، ولكن ديك المرة شاركت معكم البطبوط اللي هكايا كبير. ها نتوما البنات بالنسبة للصلصه شنو كندير فيها؟ انا كندير البصله، la sauce باش كنعمر البطبوط، كندير البصله وكندير الفلفله وكنخليهم البنات مع شوية ديال زيت الزيتون، وكندير له العطريه كاملة هكايا راه باينة وصافي. كنخليها البنات حتى كيطيب مزيان مزيان، عاد كنضيف عليه سيفيانا. المهم طون ديال سيفيانا راه معروف، داك الحار كيجي واعر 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 بزاف. انا الصراحة كيحمقني، كيعجبنا بزاف كاملين في الدار. صافي، وكنقطع البطبوط هكايا وكنعمرو من الداخل، وكيجي واعر البنات. المهم la sauce باينة وصافي، هادشي اللي كاين. مرحب مرحب. مرحب مرحب. المهم انتم البنات، الطبيله د الفطور هكايا بسيطلات صغار بالحوت وصافي. المهم ديك الكيكه اللي شاركت معكم بالطبوط معمر ودوك البريوات، المهم البيض، الحريره، العصير، ال fromage، الكاشير. المهم كاع داكشي كيكون في الطبيله المغربيه، الشباكيه، سلو ضروري. صافي، داكشي اللي كاين مع الزيتون، شوية الزيتون وصافي الخبز، وصافي هادشي اللي كاين. المهم خليتكم في حتى فيديو جاي ان شاء الله.